إذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله بإذن الله غادي نحلو تمرين صغير على الترانسفير دو شالور على اللي عندهم راتراباج وكاع. دونك غادي نحلو ليكزو تاع ليكزامان. اكزون 1 شنو يقول؟ Trouver l'expression de flux de chaleur transféré par conduction à travers un mur plomb ainsi que le profil de température si la variation de la conductivité thermique est donnée par lambda est égal à 0,1 plus 5 fois 10 moins 5 T. Donc, عطانا un mur غادي نحسبو. قال لك حسب لي l'expression du flux de chaleur اللي تنتقل في هذا المير. اوكي، وعطاك اللاندا متغيره ما طلعلكش ثابته، وعطانا لو تي اي التمبيراتور في البوان 1 1500 دوغري سي، لا تمبيراتور في البوان تاع ليبيسور تاعنا المحدد 100 دوغري سي، وعطانا لو ال 10.5 سنتيم. لو ال هذا هو اوكي. لو ال عندي ان مور هكا، هذا هو الارتفاع تاعي اش، وهذا هو ال. دونك لو فلو كي غادي يضرب، كي غادي يتمشى يضرب في هاد لا سيرفاس هادي، يعني ملونه هنا، يضرب في هاد لا سيرفاس، ما يضربش في لا سيرفاس فوقانيه. ما نديروش هذا، ما نديروش ال هذا فوا هذا، نو، باسكو لو فلو ما راهش يضرب هكا، ما راهش يجي منا ويدخل لهنا، ما راهش يجي هاك، راه يجي هكا ويضرب هنايا. اوكي، دونك ندو ال هذا باش نحسبو المساحه تاع المستطيل هذا. كيما نعرفو l'expression de flux est égale par conduction est égale moins lambda s dt على dx. دونك كي بويسك نعرف هادي صاي نعرفها، وعندي اللامدا وعندي لي بورن باش نعوض. دونك l'expression de flux غادي تجي سهله، مجرد تعويض وتطبيق رياضي. لينا في est égal moins s فوا اللامدا. اللامدا عطاها لي متغيره، اللامدا هاي لا طاري 0,1 بلس 5 فوا 10 بيسونس موان 5 تي هكا. هادي هي اللامدا مضروبه في الدي تي على دي اكس. اوكي، لو فلو قلنا نقولوا عليه كونستانت. لو فلو سي اون كونستانت. الفلو اللي يدخل في الجهه ويخرج في الجهه الاخرى سي اون كونستانت، باسكو سي اون فلو، سي ان فلو. دونك حنا نحوس على العباره تاع الفلو. يجي واحد يقول لي هذه هي العباره تاع الفلو، مي انت عندك لو فلو هذا راه يدخل في ان مور، راه عنده ان كوندكتيفيتي عباره تاعها، راه عنده اون ايبيسور او، دونك كلشي راه مجهول هنايا، اكس مجهوله ودي تي مجهول. دونك اللي نجبدوها نيشان ليكسبريسيون دو فلو الحقيقيه، هذه ليكسبريسيون دو فلو على اي مور. دونك اللي قلنا نجبدو ليكسبريسيون دو فلو تاع المور تاعنا اللي راه عاطيه لنا، ولي بروبريتي تاعها هو. دونك لو فلو ايت ايغال باش هنا دونك سيبارو لي فاريابل اكس دي. دونك نضربو الفلو فوا دي اكس، قلنا لو فلو سي اون كونستانت. اوكي، لو فلو فوا دي اكس est égal moins s fois 0,1 plus 5 fois 10 puissance moins 5 t مضروبة في le dt. اوكي، مضروبة في dt. ضروري كنانتيغرو هنايا الانتيغرال منا والانتيغرال منا. صاي الانتيغرال منا الفلو راه ينتقل. دونك المعلم تاعنا هذا هو، ها هو المعلم، نبينوه مليح، هذا هو المعلم. اوكي، هذا هو المعلم، هنا اكس وهنا ايكغيك والزاد تاني كاين. اوكي، دونك عند النقطة هذه راه ينتقل من هذه النقطة لهذه النقطة، راه ينتقل من الزيرو حتى ليبيسور او. هنا تحبس ليبيسور او، هاي هنا من الزيرو ل او. دونك من الزيرو ل او. بالمقابل لا تمبيراتور مين راهي تتغير؟ لا تمبيراتور تي هاي راهي تتغير من تي اي حتى ل تي او، تي 0 تي او. دونك تي اي 1500 تي او تي او 100. دونك ما نعوضوش ليكسبريسيون، نديرو اون فونكسيون دو تي اي اي تي او مع التالي كاع عاد نعوضو كلشي. دونك الانتيغرال تاع اكس هو تاع دي اكس هو اكس، دونك من 0 ل او عطينا في فوا اكس
phi fois E est égal moins S fois الفتحة العريضة. الانتجرال على 2 0,1 هو 0,1 تي. الانتجرال تاع 5 fois 10 moins 5 تي هو donc 5 fois 10 plus moins 5 constante. L'intégrale de t هو m demi t au carré parce que راه من الشكل x. الانتجرال تاع x dx هو est égal x أس n زائد 1 على n زائد 1. اوكي دونك t أس 1 زائد 1 على 1 زائد 1 تولينا t au carré sur 2. 5 sur 2 2,5 donc plus 2,5 fois 10 plus moins 5 t voilà t au carré. T au carré. La température 1000 من تي اي jusqu'à تي دونك نعاودو لي بورن تاعنا. نعاودو لي بورن تاعنا تولي لنا في فوا l'épaisseur E est égal جبت منها باسكو تجيني شويه طويله. في فوا l'épaisseur E est égal moins S تقعد كيما راهي نفتحو عارضه طويله دونك نعاودو تي او موان نعاودو تي اي دونك 0,1 نعاودو تي او دروك فوا تي او بلس 2,5 فوا 10 بلس موان 5 تي او كاري نبلعو القوس موان نحلو القوس 0,1 تي اي بلس 2,5 10 موان 5 تي اي كاري نبلعو القوس ونبلعو العارضة. اوكي نشرو كلشي دروك تولي لنا في فوا l'épaisseur E est égal moins S فوا نشرو العبارة هذه وخلوها كيما راهي ونشرو الموان. دونك كي نشرو الموان غادي تنقلب غادي تولي لنا هذه اللي منا بالبلوس وهذه تولي لنا بالموان دونك غادي نسبقو هذه على هذه تولي لنا 0,1 تي اي دونك هنا نديرو بلوس 0,1 تي اي بلس 2,5 fois 10 puissance moins 5 تي اي كاري اوكي موان 0,1 تي او موان 2,5 fois 10 puissance moins 5 تي او au carré. ما ننصحكمش ديروا هذه مي نشروا هذه ونشروا الموا تاعكم بشويه. دونك حنا من تجينا سهله نقلبوا هذه مع هذه دونك قلبناها ونشرنا غير فركتنا غير الاقواس. دونك نخرج 0,1 عامل مشترك ها ولا صاي في فوا l'épaisseur est égal S توجور تقعد كي نخرجوا 0,1 عامل مشترك تبقى لنا تي اي موان تي او اوكي عندنا تي اي موان تي او عفوا تي اي موان تي او بلع القوس زيد خرج 2,5 فوا 10 بيسونس موان 5 عامل مشترك ها راهي تبقى لنا 2 شوف 2,5 فوا 10 موان 5 عامل مشترك تبقى لنا تي اي كاري موان تي او كاري تي اي كاري موان تي او كاري اوكي بلعوا هادي دروك عاد نعاودو لي تي اي تي او تي اي كاري موان تي او كاري دونك تي اي 1500 تي او 100 تي اي 1500 تي او 100 نعاودو هادي ونحسبو ليكسبريم ونحسبو نديرو لابليكاسيون نيميريك ونشوفو. دونك بعد ما عوضنا في العباره تاعنا لي تي اي الى تي او خرجت لنا هاد العباره 196 هذيك العباره كاع عطاتنا 196. دونك ليكسبرسيون دو فلو مازال توجور ما ننسوش على واش رانا نحوسو على ليكسبرسيون دو فلو. دونك تولي لنا 196 فوا اس على او صاي اس هي المساحه اللي راه يضرب فيها الفلو. دونك لو فلو ايت ايغال 196 قلنا المساحه هي ال هذا فوا الارتفاع هذا دونك ال فوا اش اوكي اش سور او فوا ال هكا اش مجهوله
E مجهولة. Donc يخرج لي flux en fonction de H et en fonction de E. والآن عطاوها لي. Donc نضرب الآن في هذه. Le flux est égal 196 fois L عطاوها لي 10,16 عطاوها لي بالسنتيمتر نحولاه للمتر السيستم انترناسيونال. بوركوا باسكو اللندا اللي عطاها لي راهي en système international الوحدات يكونوا كاع homogène fois 10 puissance هنا moins 2. Ok, bien sûr fois H à la E. Ça y est. Donc هذه تعطينا application numérique toujours. Donc تعطينا 19,91 ضربة 6 fois H à la E. L'unité اللي هي degré C par mètre. كيفاش جات l'unité تاع le flux degré C par mètre. Bien sûr نديرو l'analyse dimensionnelle. Donc عفوا ماشي degré C par mètre c'est watt. الوات كيفاش جات الوات؟ دونك عندي لي فلو يساوي لك صح موان اس لاندا دي تي على دي اكس. تي الوحده تاعها اون دوغري سي، اكس الوحده تاعها اون متر صاي، واللاندا الوحده تاعها وات بار متر فوا دوغري سي، والاس متر كاري. دونك تولي لنا متر كاري بالاناليز ديمونسيونيل تولي لنا متر كاري فوا لاندا وات على المتر فوا دوغري سي، اوكي فوا دوغري سي على المتر. دونك دوغري سي مع دوغري سي راحت، المتر في المتر متر كاري مع المتر عندنا غير الوات. اوكي الوحده تاعها هي الوات صاي. كيسيون لي موراه قالك la répartition de température ولا بروفيل دو température هي كيف. دونك نعرفوا احنا باللي عندنا هاد العباره تاع النابله اللي تعطينا اللي تمدلنا لا ريبارتيسيون دو لا température ولا لو بروفيل دو température اللي هي 1 sur alpha fois dt à la d de temps est égal nabla au carré t plus q dièse sur je pense q dièse sur lambda عفوا. donc régime permanente هذه تروح بالزيرو. Il n'y a pas de source de chaleur Q dièse هي المسؤولة على source de chaleur. Il n'y a pas de source de chaleur تروح بالزيرو. تبقى لنا نابلا أو كاري تي، نابلا أو كاري تي هي اللي تساوي زيرو صحيح. والنابلا أو كاري تي ماذا تساوي؟ نابلا أو كاري تي ماذا تساوي؟ في حالة كي يكون عندنا مور، دونك لا ريبارتيسيون دو تمبيراتور سويفون les axes X ولا Y ولا Z. دونك راه عندنا ان مور. ان مور يتمشى في الكوردوني كارتيزيان. نابلا او كاري تي شو تساوي؟ دي رون او كاري تي على دي رون اكس او كاري سويفون اكس. التغير تاع لا تمبيراتور سويفون اكس بلس نابلا او كاري تي سور دي رون دو Y او كاري. التغير تاع لا تمبيراتور سويفون Y بلس نابلا او كاري تي سور دي رون دو Z او كاري. تغير تاع لا تمبيراتور سويفون Z. حنا في ليكزو التغير تاع التمبيراتور غير سويفون اكس. دونك سويفون ايغريك ما عندناش وسويفون زد ما عندناش. كي سو امبليك هذه تساوي زيرو. اوكي يستلزم نابلا او كاري تي يستلزم ديرون او كاري تي على ديرون اكس او كاري تساوي زيرو. اوكي الا كانت المشتقة الثانية تساوي الزيرو معناتها كاين معناتها المشتقة الانتجرال تاع الأولى والانتجرال تاع هذه يساوي كونستانت. معناتها المشتقة الأولى تساوي ثابت. سو امبليك رياضيا دي رون دو تي على دي رون دو اكس اتيغال ثابت. لو كان نبغي نشتق هذه مرة ثانية ثابت نسموها. لو كان نبغي نشتق هذه مرة ثانية تما كاين نشتق هذه نشتق الأ والأ ثابت دونك زيرو.
نطيحو في هذه دونك نديرو دو تي على دو تي تيغال ا. حنا نعرفو توجور ولا رايحين توجور تعرف راك رايح. خاصنا المعادله تاع تي بروفيل دو طومبيراتور يتمثل في معادله كيفاش راهي تغير لا طومبيراتور وباش نعرفو تغير تاع داله اللي نعرفو لوكسبريسيون المعادله تاعها. دونك سيبارو لي فاريا في هذه الحاله تولي لنا دي رون دو تي est égal ا دي رون دو اكس انتيغري هنا ونانتيغري هنايا انتيغري سون دي بون. اوكي انتيغري سون دي بون لا ريبارتيسيون دو طومبيراتور ولا بروفيل دو طومبيراتور بنا بلا هادي انتيغري سون دي بون. اوكي الانتيغرال تاع دي تي هو تي بلس كونستانت صح. دونك نشوفو كي نديرو لها كونستانت هذاك بلس ايتيغال ا الانتيغرال دو دي اكس هو اكس بلس كونستانت. دونك الكونستانت تاع تي نديه منا والكونستانت تاع الأ تاني نجمعها مع الكونستانت تاع تي. كونستانت زائد كونستانت تاني كونستانت صح. دونك هنا ما عنديش لو ا وما عنديش لو سي. قلنا ا هو عباره عن ثابت و سي عباره عن ثابت. زوج مجاهيل الفو يليقلي زوج معلومات. المعلومه الاولى ندوها هادو زوج معلومات ندوهم لي كونديسيون انيسيال ولا من الشيما تاعنا. دونك المعلومه الاولى عند الاكس تساوي 0 تي تساوي تي اي. ها المعلومه الاولى lorsque x تساوي 0 ماشي ما عندي لو تي تساوي تي اي. اوكي ها المعلومه الاولى. و lorsque le x تساوي e implique que t est égal تي e. صاي نعوضو الاكس هنا ونشوفو واش يخرج لنا. اوكي نسموها 1 نسموها 2 وغادي نسموها غرونت 1. اوكي نعوضو بوتيت 1 هذا بوتيت 1 نعوضوها في غرونت 1. شي يطيح لنا تي اي لوسكو تي اي تي تساوي تي اي قلنا اكس تساوي 0 دونك معليش نديرو ا فوا اكس تساوي 0 بلس سي دونك غيضرب الزيرو امبليك كو سي تساوي تي اي. ها جبدنا معلومه واحده صاي جبدنا لو سي. ها فوالا جبدنا لو سي. شا باقي لنا لو ا. المعلومه الثانيه تقول لك لوrsque اكس يساوي او تي تساوي تي او. دونك تولي لنا تي او est égal à e plus c. سي انا لقينا اللي هو تي اي. دونك تي او est égal à e plus تي اي. تولي لنا تي او est égal à e plus تي اي. تي اي عندنا ليبيسور او معروف دونك تي او عندنا. دونك المجهول هو الكونستانت ا. يستلزم نجدو له منا يساوي تي او موان تي اي سور او. هذا هو لو ا. اوكي هذا هو لو ا. صحيح نعوضو في العباره الكرونتان نعوضو هنا ا لقيناه و سي لقيناه. دونك تي est égal تي او موان تي اي على او هذه كاع مضروبه فوا اكس بلس سي اللي هو تي اي. تي عطاها لنا دونك تي est égal تي عطاه لك اللي هو 100 موان 1500 sur l'épaisseur E plus le TI. TI اللي هو 1500. اوكي تولي T est égal moins 1400 sur E plus 1500. Bien sûr X. C'est bon. هذه هي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى فيديو قادم إن شاء الله.